اهلين يا حلوين، كيفكم؟ ان شاء الله بخير. رجعنا لكم فيديو جديد شباب مثل ما وعدناكم. نورتونا من جديد، ان شاء الله يكون عجبكم الفيديو اللي فات على السكنات الحاضنة الجديدة. معنا اليوم اختنا نور وهيرو وابراهيمو مثل اللي كانوا معنا بالفيديو اللي فات، حظهم كان حلو معنا. احلى تحياتي لهم الحلوين، نورتونا يا شباب ويا حلوين. هلا هلا هلا. ونتمنى لك الأفضل في هذا الفيديو، إن شاء الله يكون حظ خرافي نحصل على ما تريد إن شاء الله. okay شباب، اليوم المحتوى الفيديو راح يكون هو على الحدث الجديد. okay، الحدث اللي هو اللي magic cube، cube magic، المكعب السحري. okay شباب، عندنا هون اول لفه ب 60 جوهره و10 لفات ب 600 جوهره. okay، بالنسبة للحصول عندنا اول شيء طريقتين للحصول على cube magic. okay يا حلوين، عندكم الطريقة الاولى انك تحصل عليه مباشرة من هون. okay، يطلع لك مباشرة، او الطريقة الثانية انك تجمع اجزاء منه، مثلا تجمع اجزاء منه هون مثل ما انكم شايفين. okay، وتروحون على الاكس تبدلوه للمكعب الكامل. okay، مثلا عندي انا هون مثل ما انكم شايفين 49 جزء، نوصل 100 بقدر بجيب cube magic. okay، وبالنسبة للباقي الحدث طبعا هون شباب مثل ما انكم شايفين عندنا الباكجات، اسلحة ال M4 والى اخره، عندكم بطاقة تغيير اسم وكل شيء مثل ما انكم شايفين. okay، عندكم شيء تقولوا يا شباب؟ شرحت كل شيء، هذاك هو الحدث يا علي. okay، نقول بسم الله شباب وجن النط. okay okay شباب، بالنسبة للفيديو اللي فات، عفوا بالنسبة للفيديو اللي فات شباب، لا تنسون تعطونا رايكم بافضل بافضل skin، افضل skin بالتعليقات تحت، تعليقات تحت يا حلوين. okay، وبالنسبة لمره ثانية البثوث المباشرة شباب، تقريبا كل يوم في بث مباشر على الفيسبوك، الموقع رح احط لكم اياه تحت، والرابط رح احط لكم اياه تحت، وكل شيء رح احط لكم اياه تحت. okay، جنوا نطوا شباب، نقول بسم الله ونبلش اول لفه. 10 لفات شباب ولا كيف؟ شو رايكم؟ 10 10 10. يلا يلا بسم الله، 3 2 1 let's go. ولا جزء، كله بجات، ولا جزء يا زلمة، كله بجات. حلو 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 حلو، كمان حلو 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 حلو. يلا نفتح كمان شباب، نجرب شيء ثاني، نجرب. يلا بسم الله، 10 ولا واحدة؟ 10 10 جن ونوتو. اولا ولا جزء يا زلمة، شو هالحظ اليوم؟ حظنا اليوم راح يكون تعبان. شو هالحظ؟ حلو حلو حلو. المتابعين، يلا هاي لعيون المتابعين، جن ونوتو. عنا 4 جزء من هون و8 4. okay حلو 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 حلو، اجانا اشياء حلوة حلوة حلو حلو. شو رايكم شباب؟ هالمرة 10 ولا وحدة؟ 10 ثاني لعيون نانا. لعيون نانا، روح قول لي. 8 4 اجانا كمان اجزاء من ال cube magic. حلو كثير حلو كثير حلو. خلينا نشوف كم جزء صار عنا شباب. okay 77 جزء شباب، عنا 77 جزء، عنا 77 جزء. فاضل 23. يلا يلا بسم الله. الله باقي 600. 10 10 و14. يا سلام يا سلام، حلو حلو حلو. كم باقي؟ كم باقي؟ والله ما باقي شيء شباب. قول لي عنا 100 شباب، وراح نجيب ال cube magic، ال cube magic. الله عليك يا ال cube magic. يلا شباب let's go yeah buddy. يلا نفتح الباكجات. oh yeah، عندي شباب 2 cube magic الان، بس عم بنتظر شباب، عم بنتظر، عم بنتظر الحدث اللي رح ينزل جديد باذن الله تعالى، ان شاء الله يرجعوا السكنات القديمة. okay، وهيك بيكون جبنا ال cube magic اليوم، وجبنا من قبل الفيديو اللي فات السكنات الحاضنة. okay، ونروح ننتقل الى الباجات شباب لنشوف حظنا في الباجات شو رح يطلع لنا اليوم، رح نشوف. عندكم شيء تقولوا شباب؟ يلا نشوفوا شي سلاح دائم ان شاء الله. يلا ان شاء الله ان شاء الله. عندنا ال M4 حلو، ال M60 ان شاء الله. نفتح نفتح الشاب الحصان النمر، مو الحصان، اوه الباندا الدبدوب، يا سلام. نفتح الاربعة جنونوتو. يا سلام. okay شباب، عندنا 6 باكجات من ال SCAR زائد 9 باكجات من ال M4 اللي اسمه ما اعرف شو اسمه الاخضر. okay، وعندنا هذا ال M60 عندي اياه دائم، راح نفتح فيهم، نفتحهم يا رب يجينا M60 دائم. جميل. عندي جميل. عندي يا دائم، عندي يا دائم، عندي يا دائم. okay وجانا. okay يعني باقي عندي ال SCAR الوردي، عفوا الاحمر، وال M60 9 باكجات، وال SCAR هذا okay مبين عليه حلو. شوف شو في موجود هون. okay نفتح، يلا نقول بسم الله. نفتح واحد، نفتح هذا، يلا واحد واحد. حلو، جانا ال launcher حلو 24 ساعة، launcher كمان 3 ايام. حلو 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 حلو. 7 ايام ال SCAR هذا حلو. نشوف بلكي اوه M60 حلو هذا كمان. سلام، نفتح هذا كمان. اوه SCAR حلو حلو حلو. اخر batch ان شاء الله يطلع لنا شيء دايم شباب، بسم الله. M60 كان كبست بسرعة 7 ايام. okay شباب، باقي ال SCAR الاحمر وال M4 الاخضر. M4 الاخضر 9. نفتح واحد واحد ونقول على رواق. يلا بسم الله. ان شاء الله ان شاء الله ال M4 الاخضر دائم يا رب. امين. 24 ساعة شباب، اول batch 3 ايام، 24 ساعة، باقي 6، باقي 6 شباب. 24 ساعة. خمسة، افتحهم الخمسة، باقي 5، نفتحهم الخمسة مع بعضهم. ايوه. بوم. ما جانا، ما جانا دائم، ما جانا شباب، ما جانا. okay حلو حلو حلو. باقي عندي 6 صناديق ال SCAR الاحمر شباب، نفتحهم واحد واحد ولا نفتح كلهم مع بعض؟ واحد واحد على رواق، واحد على رواق. 24 ساعة، 24 ساعة، 24 ساعة. الله على أخلاقهم. 24 ساعة، 24 ساعة، 3 أيام. يلا 3 أيام. okay حظ بيض، حظ بيض، الحظ بيض شباب، الحظ بيض، الحظ بيض، الحظ بيض، الحظ بيض. حلو. المهم شباب الحمد لله وصلنا ال cube magic. okay جبنا ال cube magic شباب. ان شاء الله حظا جميلا للجميع اللي راح يلعبوا على ال cube magic الحدث الجديد. بتشكر الشباب اللي كانوا معنا هون اليوم بالتصوير الفيديو هذا. احلى ورده لعيونكم شباب، واحلى ورده لعيونكم انتم كمان. اهلا وسهلا شباب. تفضل راح تقول شيء يا هيرو؟ نجرب اللفات المجانية، نجرب اللفات المجانية اللي اللفات المجانية؟ اللفات المجانية تبع شو؟ تبع ال gem ولا؟ تبع الحاضنة. okay okay يلا. معنا 5، نجيبهم واحد واحد ولا كيف؟ شو رايكم؟ واحد واحد نشوف الحظ كيف راح يكون. على واحد واحد، هات لأشوف. okay 3 ايام من السيوف، نفتح واحد ثاني. okay نفتح واحد ثاني. okay ما في شيء، باقي واحد شباب. okay ما في حظ. اولا باقي واحد ثاني، ثواني. فكرت خلصوا. جامون رويال. okay هيك بيكون انتهى فضينا الجيب يا شباب مثل ما نقول. ثواني نجرب على ال SCAR، نجرب على ال SCAR، عندي هاي ال SCAR، نجرب على ال SCAR. اوه ثواني نجرب على ال SCAR. اولي نجرب واحدة ثانية. اوه جاني M4 دايم يا زلمة، هذا ال M4 عادي القديم. حلو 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 حلو. okay يا حلوين، هيك بيكون انتهى كنت حقول البث يا زلمة، متعود اقول انتهى البث. انتهى الفيديو يا شباب، ان شاء الله يكون عجبكم. بتمنى من الجميع الكل يعمل لنا like و share و subscribe ويصاحب يعني ويشارك الفيديو مع اصدقائه واصحابه. بنرجع نعيد شباب، بالنسبة للبث المباشر هو فقط على الفيسبوك حصري. okay وبس. اشوفكم على خير بفيديو جديد. بترك الاخر الكلمة لاخوانا الحلوين، اذا يحبوا يقولوا شيء لكم تفضلوا شباب. هيرو. شباب لا تنسوا تشاركونا، تعملوا like، share، subscribe لعيوننا يا شباب، لعيونكم ان شاء الله، وان شاء الله القادم احلى واحلى ان شاء الله. شكرا شباب. ان شاء الله. شكرا جزيلا للجميع، ونشوفكم على خير. بالنسبة لاختنا نور، ما حبينا نسمع كلمة بس تقول مع السلامة، بس ما اعرف، سمعينا كلمة على السلامة، مع السلامة بس على السريع، ما يصير؟ okay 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 okay، عندها ضجه شباب، ما في مشكلة. يلا نشوفكم على خير، سلامات.